مرحبا بكم أعزائي المشاهدين بحلقة جديدة من برنامجكم إنجازات أردنية. إنجاز أردني تميز بالعطاء والطموح والإنجاز بمضي قدما نحو مسيرته العلمية والعملية ليكون في الصفوف الريادية الأولى وليكون مثالا واقعيا للشباب الأردني بالطموح والمثابرة. رحبوا معي بالسيد محمود الكفيري. بداية يسعد مساك. يسعد مساكي، أهلا وسهلا فيكم. تمام، بداية وأنت غني عن التعريف كصاحب مطبخ الشجرة الطيبة للتواصي، تعرفني وتعرف السادة المشاهدين بنبذة بسيطة عن حياتك. محمود الكفيري، أنا دارس نظم معلومات محاسبية. طبيعة شغلي كانت يعني في المدينة الطبية، في تنظيم المؤتمرات والأحداث، وركشوب، مؤتمرات. كنا يعني نتساعد مع فريق في تنظيم أكبر مؤتمر في الأردن. طبيعة المشروع جت يعني من ناحية المنطقة تفتقر إلى إنه يعني المطابخ في مطاعم عادية، يعني خلينا نقول التقليدية اللي هي الشاورما شو اسمه، بس الطبخ البيتي والمنزلي التواصي هذا تفتقر إلى المنطقة. فاجت الفكرة من هذا المنطلق، انه يعني انه تعزيز المنطقة في مطبخ للتواصي للطبخ المنزلي، يعني مش خلينا نقول اكل المطاعم. نعم، نتعرف على اهم الاصناف اللي بيقدمها مطبخ الشجرة الطيبة. خلينا نقول التراديشنال التقليدي، يعني اللي هو تشتهر في منطقة الرمثة خصوصا، يعني اللي هي المسخنة، الكباب، المناسف. طبعا الاردني هذا المنسف هذا يعني مش للرمثة فقط، بس يعني انه احنا كمان يعني بنحاول انه يعني نقدمه في الطريقة الأردنية الصحيحة. البرياني، الأوزي، يعني المشاوي. عدة أصناف. نعم، ما هي رؤيتكم المستقبلية؟ احنا يعني جداد، يعني خلينا نقول التأسيس يعني لسه حتى في مرحلة التأسيس. يعني انطلقنا في التواصي يعني للمناسبات والايفنت اللي هون في المنطقة. رؤيتنا المستقبلية ان شاء الله انه يعني ناويين يعني نعززها في مشروع انه ندخل الحلويات. احنا زي ما بتعرفوا المنطقة صارت يعني فيها يعني عدة جنسيات، يعني من اخواننا فناويين ندخل يعني طبخات جديدة الشامية. نعزز مثلا ان احنا نفتح صالة، فلسه يعني بس احنا بالبروسيس الاولى بالشغل ان شاء الله. نعم، بالتوفيق ان شاء الله. نحكي عن اهم المشكلات والمعوقات اللي بتواجهوها في نطاق العمل. اللي هي الاعلام، التسويق. لسه يعني احنا بنحاول يعني بالبداية انه نعمل يعني عمليات تسويق خلينا نقول تقليدية. بنحاول نجرب انه نطلع عن التقليد يعني ان شاء الله. يعني انا ما استعنتش لحد الان بشركات. انا اضافة لشغلي معي دورة، يعني عندي دورة متقدمة فوتوشوب والستريتر وبريمير وان ديزاين. فبحاول يعني انا اجتهد يعني مني شخصي انه مثلا بالتصاميم بالاعلانات بالشو اسمه، بس يعني لسه بدها تعاون مع يعني ناس يعني تسويقيين. نعم، ننتقل الى الجانب الوطني. لو قدر لك والتقيت بصاحب الجلالة ماذا ستقول له؟ بقول له احنا كلنا وراك جلال سيدنا في جميع القضايا الوطنية، وخصوصا القضية الفلسطينية، واحنا معه، وهو داعم دائما للجميع، يعني لجميع القطاعات الشبابيه. هذا المنطلق يعني كان كمان حافز انه يعني في عده لقاء جلاله سيدنا يعني كان يدعم الشباب والمشاريع الفرديه، يعني مش الحكومه خلينا نقول يعني القطاع الحكومي، الانضمام للوظيفه، الانضمام للوظائف الرسميه. يعني ينطلقوا الشباب في مشاريعهم الخاصة. نعم. فهاي كانت كمان داعم يعني لنا انه ننطلق في هذا الاتجاه. نعم. كيف يمكن للسادة المشاهدين التواصل مع مطبخ الشجرة الطيبة؟ في عندنا احنا صفحة السوشيال ميديا اللي هي مطعم الشجرة الطيبة، وان شاء الله يعني ناويين نطلق موقع الكتروني قريبا وعن طريق الهاتف، ولانه تواصي يعني مبدئيا فكله عن طريق الهاتف، يعني انه يعني طلباتهم حجز. لكم صفحة على السوشيال ميديا؟
لكم صفحة على السوشيال ميديا؟ إلنا نعم، الشجرة الطيبة لخدمات وإعداد الطعام. نعم. وموقعكم وين موقع الشجرة شارع المدارس مقابل المؤسسة المدنية. نعم. لمين بتحب توجه رسالة شكر أخيرة عبر برنامج إنجازات أردنية؟ بوجه الشكر لقناة جوسات مبدئيا، ولكم كل الشكر، يعني انتم كمبادرة يعني انه يعني تهتموا في المواضيع وفي المشاريع الصغيرة ودعمها يعني وتسويقها، واكيد لجلال سيدنا دائما يعني لانه هو داعم لكل القطاعات يعني. كلك ذوق، شكرا لك. الله يسلمك. لكل شابة وشاب ولكل صغير وكبير، أما آن الأوان أن نرى إنجازاتكم أنتم لها. ثقوا بأنفسكم وانطلقوا للنجاح. وفي نهاية هذا اللقاء نود أن نشكر مطبخ الشجرة الطيبة على حسن استضافتهم لنا وعلى أمل اللقاء بكم مجددا. نورت شاشتنا سيد محمود، يسعد مساك. شكرا لك، شكرا لك، واهلا وسهلا فيكم ان شاء الله.